السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي، كنتمنى إن شاء الله تكونوا بأفضل الأحوال. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم طريقتي في تحضير سلوز ميطا الصفوف، كل واحد وكيفاش كيسميها. المهم اخواتي، بالنسبه لهاد الصفوف هذا اللي كتشوفوا ان شاء الله غادي يكون بالمناسبه ديال الاسبوع. المهم غادي نشارك معكم، وان شاء الله حنا مقبلين، حنا على ابواب رمضان. الله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه، وباش ما كتمناو يا ربي والله يهز علينا هاد الوباء، ونتلاقاو مع الحباب يعني نرجعوا للمه ديالنا العاديه. المهم اخواتي، بالنسبه لهاد الصفوف راه ساهل ساهل ساهل، اسهل صفوف ممكن تحضريه. بالنسبه سواء لا في المكونات او لا في الطريقه ديال التحضير. الاهم انه الطريقه ديال التحضير ساهل، ما كياخذش وقت بزاف. داكشي غادي نرتبوه من الاول للاخير، وغادي نمشيو مرتاحين. يعني بحال ما غنحسوش براسنا راه حضرنا الصفوف كاع. اول حاجه غادي نبدا معكم هما المكونات، كل حاجه وكيفاش حمرتها، وخليكم معايا. اول حاجه اخواتي، عندي هنا كيلوغرام ديال الدقيق اللي غادي نحمروه في الكوكوت. بالنسبه للعافيه تكون متوسطه، ما تكونش ناقصه وما تكونش مجهده. غادي نستمر هكا في التحريك تيبدا كيتحمر، ما تغفلوش عليه من التحريك اخواتي، دائما من التحت. يعني تحركوا لتحت وتطلعوا للفوق. هنا راه بدا كيتحمر، هذه التحميره الاولى، لان غنديروا ليه جوج. سواء في الفران او لا في الكوكوت، فدائما الدقيق تنديروا ليه جوج، يعني جوج ديال التحميرات، لان كيتكور وكيبقى في الداخل ما محمرش مزيان. هنا غادي ندوز، غادي نغربلو مزيان مزيان، وغادي نعاودو عاوتاني التحميره الثانيه تنتحصلوا على اللون اللي غادي تشوفوا معايا. صافي، انا خليته حتى دفى واحد شويه، لان عندي هاد الصفايه هادي فاش كنغربل ديال بلاستيك، فخليته حتى دفى عاد باش دزت غربلته اخواتي. هنا غادي نخدم معكم اخواتي عشوائيا، يعني بلا ما يكون شي تعليقات جارحه ولا سميتو. انا يعني غنخدم معكم يعني عشوائيا وصافي، ولكن كل حاجه منظمه، كل حاجه يعني داكشي ساهل وبسيط في نفس الوقت. صافي، غنردو هنا الكوكوت ندير ليه التحميره الثانيه. هنا من بعد ما كملت الدقيق في التحمار خليته جانبا، دزت للزنجلان. بالنسبه للزنجلان عندي هنا كيلو ديال الزنجلان اللي غسلته مزيان مزيان. بغيت نشارك معكم الطريقه ديالي كيفاش كنغسلو، نشاركها معكم، خليوها ليا غير في التعاليق. صافي، غادي نحمرو تا هو على عافيه متوسطه، ونستمروا في التحريك، ما نغفلوش عليه حتى كنتحصلوا على هذا اللون هذا. ما تخليوش يتحرك معكم ويعطيكم شي مروره في الزميطه ديالكم. صافي، غنخليه على جنب. غادي ندوز هنا اخواتي، عندي هنا 250 غرام ديال اللان. تقدروا تاخذوها دقيق وتحمروها، تقدروا تاخذوها حبوب وتحمروها. انا صراحه من الاحسن خديتها حبوب باش نعرف يعني شنو طحنت. خديتها حبوب، غادي نحمرها حتى هي في الكوكوت. المهم هذه هي اللان. بالنسبه للاخوات اللي ما كيعرفوش، اللان راه صحي بزاف بزاف اخواتي، كيقوي العظم. بالنسبه تقدروا ديروها حتى حسوه مع الصباح، يعني تاخذوا غير دقيق اولا تاخذوا راسكم وتطحنوا وتصاوبوا منه الحسوه مع الصباح. بالنسبه للناس اللي مهرسين ولا سميتو راه زوين ليهم، كيقوي العظم. حتى هو من بعد ما حمرته غنخليه في الجنب. غادي ندوز هنا، عندي 250 غرام ديال الصوجه. هاي اخواتي حتى هي كذلك غنحمرها في الكوكوت على عافيه متوسطه، ما كنغفلش عليها في التحراك. يعني ديروا شي بوطه صغيره وجلسوا حداها وراكم ما تحمروا وتحطوا في الجنب. هنا عندي اخواتي 60 غرام 60 غرام ديال النافع وحبه حلاوه، غنسخنهم غير شويه، ماشي نحمروهم غير نسخنوهم وصافي. هنا غادي ندوز للتخلاط اخواتي. هذا هو داك الدقيق درتو في البانيو، غنخلط في البانيو من بعد غادي نكمل في القصريه كيف ما غتشوفوا معايا. اول حاجه عندي هنايا الزنجلان، كيف ما كتشوفوا طحنتو، خليت شي وحدين صاينين وشي وحدين طحنتهم مزيان مزيان. صافي، غادي نضيف عليهم داك 250 غرام ديال اللان حتى هو من بعد ما طحنتو وغربلتو. هنا اخواتي اللوز، عندي 500 غرام ديال الكاوكاو و250 غرام ديال اللوز. هادو حمرتهم في الفران بالقشره ديالهم. اللوز خليته بالقشره والكاوكاو حيدت ليه القشره. كيف ما كتشوفوا باقي غادي نضيف واحد 250 غرام ديال اللوز في الاخير، غتشوفوا معايا كيفاش غندير ليها. صافي، طحنتهم بهذا الشكل هذا، خليت شويه صاين وشويه يعني مطحون مزيان بحال العجينه. هذه 250 غرام ديال الصوجه كذلك حتى هي غنضيفها. وهنا ديك 60 غرام 60 غرام ديال النافع 60 غرام ديال النافع و60 غرام ديال حبه حلاوه. كذلك من بعد ما سخنتهم غير شويه، كتسخنوهم ماشي كنحمروهم، غير كندفيوهم باش يطحنوا معنا مزيان، ونغربلهم ونضيفهم. هنا اخواتي غادي نضيف 4 المعالق كبار ديال القرفه.
وغادي نطحن واحد 3 الحبات ديال المسكه حره مع شويه واحد معلقه هكا ديال سنيده غير باش تطحن لينا، ومن بعد نغربلها ونضيفها. بحال هكا اخواتي. صافي غادي نحاول نغربلها. وبالنسبه للسكر اخواتي غادي نضيف 250 غرام ديال السكر كلاصي، لان باقي غادي نضيف بالنسبه للتخلاط غتشوفوا معايا باش غادي نخلط. هنا عندي 250 غرام ديال السكر، غادي نغربلها بهذا الشكل هذا، لان كتكون يعني مكوره، كتكون يعني بارده، وكنغربلوها كاع جميع المكونات كنغربلوهم ما عدا يعني الكاوكاو والزنجلان، لان كنخليو بعض شي وحدين هكا تيكونوا شويه صايدين. صافي غادي نخلط النواشف بهذا الشكل هذا. المهم اسمحوا لي اخواتي غنخلط معكم غير في البانيو يعني، من بعد راه غادي ندوزو للقصريه لان البانيو صراحه مريح. هنا بالنسبه للتخلط اخواتي من بعد ما خلطت النواشف، عندي كاس ديال الزبده ما عامرش مزيان. الزبده خديتها درتها فوق النار، كنخليها حتى كيتحيد من هذاك الماء حتى كتبدا بحال تبان لكم القاع ديال الكسرونه تحرق، هي راه ماشي محروقه، غير داك الماء كيحتال هكا في التحت. وعندي كاس ديال العسل، وعندي 4 الكيسان ديال زيت المائده. كيف ما كتشوفوا اخواتي غادي نضيف داك الكاس ديال الزبده، وغنضيف الكاس ديال العسل، يعني ما يكونوش عامرين حتى الفوق، يعني يكون ناقص منهم واحد الصباع. المهم مقادير مضبوطه غنخليهم لكم في هذا في صندوق الوصف. صافي غادي نخلط بهذا الشكل هذا. بالنسبه لزيت المائده راني سخنتها فوق النار وخليتها حتى بردات اخواتي. واللي في استطاعته انه يدير يخلط بالزيت البلديه يخلط اخواتي، يعني داكشي كيبقى لكم اختيار، وكل واحد تيمشي على قد جيبو. انا خديت هنا غادي نحتاج 4 الكيسان ديال زيت المائده اللي سخنتهم فوق العافيه مزيان مزيان وخليتهم حتى دفاو عاد باش غادي نخلط بهم. هذا الكاس الثاني وانا كنخلط، واخا يبان لكم هكا باقي ناشف لان باقي غادي نعطيه واحد مولات يدلكه في القصريه. هذا الكاس الثالث هنا باقي غادي نضيف واحد شويه، غادي نردو هكا يسخن باش نكمل به. المهم 4 كؤوس باش خلط هاد المكونات هادو اللي شفتو معايا. هذا الكاس الرابع اخواتي، خليوها حتى دفا، يعني ما تخلطوش بها وهي سخونه. صافي كيف ما كتشوفوا هنا باقي عندي شويه لتحت ناشف، واخا يبان لكم الفوق هكا يعني كيبان مزيت، باقي لتحت شويه ناشف. ودابا غادي ندوزو غادي ناخد كميه بكميه وكندلك في القصريه. كيف ما كتشوفوا نبدا ناخد شويه بشويه وندلك مزيان باش حتى داك اللوز والكاوكاو والزنجلان حتى هما يعني تخرج زيتهم. بالنسبه للاخوات يعني كاين اللي كيمشي يطحن عند العطار، ما كيحتاج الصراحه باش الزيت باش يخلط ولا سميتو، لان الماكينه اللي كتكون عند العطار كطحن مزيان، كتخلي الحاجه تخرج ديك الزيت ديالها كتخرج. واللي عندهم يعني طحانه ما كيطحنوش مزيان فضروري كتخصهم شي حاجه باش كيخلطوا. صافي غنستمر بحال هكا تندلك حتى يتجمع معايا. كيف قلت لكم هاد الصفوف هذا درته بالنسبه للمناسبه ديال الاسبوع. هذا ما كان احبابي بالنسبه رمضان. انا صراحه ما كنوجدوش في الدار، ما كيبغيوش ليا رمضان يعني ما تنوجدوش. قدر من نهار تزوجت واقيلا شي جوج مرات درته يعني بالنسبه على قبلها هكا رمضان. والله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه اخواتي. صافي غنبقى كندلك بهذا الشكل هذا مزيان مزيان ونحيد ونعاود عاوتاني نهز كميه اخرى وندلكها. وها نتوما اخواتي كيف ما كتشوفوا صافي بدا كيتجمع معايا. بالنسبه يعني راكم عارفين الاسبوع تيدار هكا في البابي الومنيوم، ولا كاينين يعني دوك
الساشيات كيكونوا خصيصا هكا تيدار فيهم سلو باش تعطيهم هكا للناس اللي كيجيو. هذا ما كان يعني دلكتو مزيان مزيان. بالنسبه انا فاش كنوجدوا رمضان كيف قلت لكم واخا ما تنوجدوش بزاف كنخليه هكا مرمل، ما كنخليش ميدم فحال هكا. وصافي اخواتي، هذا هو الشكل النهائي كيف ما كتشوفوا هنايا. هنا اخواتي راني خديت 250 غرام اخرى ديال اللوز اللي سلقتها في الماء ودرتها وقليتها. ضروري حنا من داك القلي حيت صراحه يعطي واحد البنه زوينه بزاف. خليت هاد الكميه زينت بها غير من الفوق فقط يبان نقدم لكم هكا الطبق في الصوره يكون يعني زوين والشكل ديالو زوين. والباقي هرمشتو، فقط غير هرمشتو وضفتو لهذا وضفتو السلو كيف ما كتشوفوا معايا، يعني ضفتو في هذاك الخليط. هاد العمليه هذه درتها حتى الاخر، حتى خلطت كل شيء ودلكت عاد خلط هذاك اللوز. المهم 250 غرام خديتها هرمشتها، خليت شويه هكا زينت به وخليت الباقي درتو. هانتوما راه ماشي غير هاد التبصيله، راه باقي كاينه سوبيره تبارك الله كيما كتشوفوا. هي راه سوبيره خرج واحد الكميه تبارك الله اللي هي كثيره. يعني راكم عارفين كيلو ديال الدقيق، كيلو زنجلان، نص كيلو كاوكاو، هذا اللوز يعني تقريبا نص كيلو من غير هذا اللي زوقت به، وكاينه ربعه ديال ايلان، ربعه ديال السوجه. يعني تبارك الله عطا واحد نقول واحد السطل هكا موين. وصافي اخواتي، كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد اخواتي. ونعاود نذكركم المقادير غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف مضبوطين 100% مكتوبين. وهذا الشيء اللي كاين. المهم نهز معكم تشوفوا كيفاش كيجي. صراحه كيجي بنين بزاف وبخطوات اللي هما جد بسيطه، بلا روينه، بلا يعني تبقاي مقابله الفران شحال خرجي الطاوه دخلي الطاوه وداكشي. ديري بوطه صغيره وديري الكرسي ديالك وحطي مكونات ديالك حداك والكوكوط وبقاي اللي حمرتيها حطيها فوق البوطاجير، اللي حمرتيها حطيها في البوطاجير. جبدي الماكينه وطحني طحني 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 وخوي في شي بانيو ولا في قصريه. انا تنرتاح صراحه في البانيو، من بعد كنخدم في القصريه. وديك الساعه خلطي ودلكي والصحه والراحه. خليتكم في امان الله وحفظه الى فيديو قادم ان شاء الله اخواتي.